مرحبا أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها إلى مشروع القرن الذي بصدد البناء في الدولة الجزائرية الآن، والمتمثل في طريق السيارة الذي يربط العاصمة الجزائرية بالعمق الإفريقي وتحديدا مدينة لاغوس النيجيرية، وهذا الطريق يمتد على أكثر من 6 دول إفريقية. وبطبيعة الحال مثل هذه المشاريع يكون متبوعا بشبكة من سكك الحديد والموانئ والبناء التحتية الضخمة، وهذا المشروع سوف ينقل الاقتصاد الجزائري 180 درجة، خصوصا إذا تم استغلال كل الإمكانيات من هذا المشروع، وهذا بطبيعة الحال سيعود بالنفع على تونس نظرا لأن تونس ضمن هذا الطريق. إذا كنت عزيزي المشاهد مهتما بمعرفة تفاصيل هذا المشروع الذي تم بناء جزء هام منه الآن والعوائد الاقتصادية على دول مثل الجزائر وتونس من هذا المشروع، وكيف سيتغير موقع الجزائر في القارة الإفريقية بعد هذا المشروع، وسوف يتعاظم نفوذها في بلدان المغرب العربي. كل هذا وأكثر في هذه الحلقة سوف تشاهدونه بعد الانترو. سمي هذا المشروع بمشروع الوحدة الإفريقية، والذي يربط الدولة الجزائرية بدولة مالي وبوركينا فاسو في جزء منه، ثم الجزء الثاني يربط الدولة الجزائرية بدولة النيجر، ثم دولة نيجيريا، ولا ننسى دولة تونس في الشمال. ويمر هذا الطريق في الدولة الجزائرية لوحدها من شمالها إلى جنوبها على أكثر من 2300 كيلومتر، يعني تقريبا ضعف المسافة من شمال مصر إلى جنوبها. وهذا بطبيعة الحال نظرا لأن الدولة الجزائرية هي دولة قارة، وهي أكبر دولة من الدول العربية من حيث المساحة، وأكبر دولة كذلك من حيث المساحة في القارة الإفريقية، وهي رابع أقوى اقتصاد، وسوف يتعزز دورها أكثر فأكثر بهذه المشاريع العملاقة التي تمد الجسور بين الجزائر وبلدان إفريقيا. هذا المشروع سوف يمنح الدولة الجزائرية العديد من الامتيازات، وعلى رأسها السوق الإفريقية، والتي مجموع سكان الدول التي يربط هذا الطريق بالدولة الجزائرية أكثر من 330 مليون مواطن. إذا قارنته بعدد سكان الدولة الجزائرية المتمثل في 33 مليون مواطن فهذا سوق ضخم. ولا ننسى أن طريق الوحدة الإفريقية يمكن أن يكون مرتبطا ببعض الطرق المحلية داخل دول الجوار ليرتفع السوق الاستهلاكية إلى أكثر من نصف مليار نسمة، وهذا بطبيعة الحال أكثر ب10 أضعاف من عدد سكان دولة الجزائر. وهذا المشروع هو مشروع واعد جدا لدولة الجزائر وكذلك تونس، نظرا لأن تونس مرتبطة بدولة الجزائر بهذا الطريق. وبطبيعة الحال ضخامة هذه السوق الاستهلاكية سوف يدفع الجزائر إلى تنمية صادراتها نحو هذه البلدان، والتي لا تتجاوز 1% قبل إنشاء هذا الطريق. وبالتالي مجموع هذه الدول المجتمعة لديها تبادلات تجارية مع دول مثل أوروبا وأمريكا تتجاوز 100 مليار دولار، لا يتجاوز نصيب الجزائر من هذه التجارة 1%. فتخيل عزيزي المشاهد لو رفعت الجزائر لوحدها هذا التبادل التجاري ل10%، بطبيعة الحال هذا سوف يكون له العديد من التداعيات الإيجابية للاقتصاد الجزائري. كذلك داخل الجزائر، فالجزائر إذا تم بناء هذا الطريق والذي حقيقة بني منه 99% إلى هذه اللحظة،
وسوف يكون معززا لتواجد السكان الجزائريين في جنوب الجزائر. فنحن نعلم أن الجزائر كما ذكرت فيها 43 مليون نسمة، أكثر من 92% من هذا الشعب يعيش في شمال البلاد، وتحديدا في 12% فقط من الرقعة الجغرافية للجزائر، ويعيش حوالي 8% في الصحراء الجزائرية. وهذا المشروع يراهن الجزائريون على أن يرفع عدد المواطنين الجزائريين في الجنوب إلى أكثر من 5 مليون مواطن جزائري، وهذا بطبيعة الحال سوف يؤدي إلى تخفيف العبء على ولايات الشمال الجزائري وإحياء مناطق الجنوب وجعلها أقطاب صناعية جاذبة للاستثمار وللسياحة وما إلى ذلك، خصوصا وأن على هذا الطريق سوف يكون هنالك العديد من محطات الاستراحة، سوف يكون هنالك العديد من مراكز التخزين للسلع القادمة من أوروبا والتي ستذهب إلى إفريقيا، والسلع الإفريقية التي ستذهب إلى بلدان المغرب العربي وإلى أوروبا كذلك. وبطبيعة الحال سوف تضع الجزائر العديد من البناء التحتية مثل القطارات ومثل مراكز التوزيع ومراكز التجارية في هذه المناطق. وبطبيعة الحال وضعت الجزائر العديد من الاعتمادات المالية من أجل تدعيم البناء التحتية في البلاد، ومنها مد أكثر من 1000 كيلومتر من خطوط السكك الحديدية في البلاد، بالإضافة إلى مشروع ميناء شرشال أو مشروع ميناء الحمدانية كما يحلو تسميته للبعض، والذي سوف أعطي تفاصيلا دقيقة أكثر عنه فيما بعد، والذي يعتبر من أكبر موانئ العالم الحديث. بطبيعة الحال كل هذه المشاريع الضخمة التي بصدد البناء في الجزائر سوف يكون لها العديد من الآثار الإيجابية على مستوى تموقع الجزائر، فسوف تكون قد عززت العلاقات التونسية الجزائرية، وهي بطبيعة الحال تونس والجزائر شعب واحد ولكن بحكومتين، وهذا معروف لكلا الشعبين. وبطبيعة الحال هذا سوف يكون له بالغ الأثر على بلدان جنوب الصحراء مثل النيجر والتي فيها أكثر من 20 مليون نسمة، بالإضافة إلى دولة مالي، وهذه الدول فيها العديد من المشاكل الإرهابية التي يقال عنها أن الدولة الفرنسية هي التي تحركها من أجل حصر النفوذ العربي في شمال إفريقيا، وجعل اللغة الفرنسية هي اللغة المعتمدة في هذه الدول، ومنع أي مشاريع لربط شمال إفريقيا يعني دول المغرب العربي ومصر ببلدان جنوب الصحراء. وهذا المشروع بطبيعة الحال سوف يكسر القاعدة الفرنسية في هذه المنطقة، وسوف يعزز الوجود الجزائري في هذه الدول، وسوف ينمي العلاقات الاقتصادية، وسوف يوطد العلاقة بين الشعبين، وسوف يتم إحياء اللغة العربية، نظرا لأن الجزائريين سوف يكونون أهم السفراء للدول العربية في هذه الدول، والتي فيها جزء هام يتكلمون باللغة العربية. وإذا كنت عزيزي المشاهد مهتم بهذه الدول فلقد خصصت لك حلقة قد ذكرت فيها كل خصائص دول جنوب الصحراء، وكيف تم اختلاق مشكلة الإرهاب وتفقير هذه الشعوب حتى لا تندمج شعوب المغرب العربي مع شطرها الإفريقي، وحتى لا يحصل التكامل الاقتصادي، لتكون الدول الغربية وتحديدا فرنسا هي المستفيد الوحيد من هذه القطيعة، وتتحكم في هذه الدول وتبقيها دائما في الحظيرة الفرنسية. هذا بطبيعة الحال من وجهة نظر الجيوبوليتيك هو مشروع مهم جدا، لذلك ستكون فرنسا من أشد معارضيه، وبطبيعة الحال هذا نقطة تحسب للجزائر. ثاني نقطة يمكن أن تحسب للجزائر هي
تدعيم تموقعها في القارة الإفريقية، خصوصا بعد إمضائها لمعاهدة التجارة الإفريقية، وبالتالي سوف تندرج فعليا في السوق الإفريقية، وسوف تكون هذه الخطوة خطوة جيدة حسب رأيي لتدعيم الصناعات الجزائرية وتدعيم المكانة الحقيقية للدولة الجزائرية، والتي كما ذكرت هي رابع أكبر قوة في إفريقيا، ويمكن أن تكون رقم واحد نظرا لأن فيها العديد من الثروات. فمثلا مجمل الأراضي الزراعية الصالحة للزراعة في الجزائر يتجاوز 160 مليون هكتار، ولكن الجزائر لا تستغل منهم سوى 8 مليون هكتار. وبالتالي إذا عملت الجزائر فقط على الجانب الزراعي فإنها يمكن أن تحتل اقتصاديا هذه الدول الإفريقية وتقدم لهم الغذاء، وبطبيعة الحال نظرا لأن العملة الجزائرية متدنية ولأن الجزائر مرتبطة جغرافيا بهذه الدول ستكون لديها ميزة تنافسية عالية لبضاعتها في الأسواق الإفريقية. ولا ننسى أن هذا المشروع هو ضمن طريق الحرير الصيني، والذي خصصت له كذلك حلقة بإطناب، ولكل من يريد أن يعرف معالم هذا المشروع الذي يعتبر أضخم مشروع في التاريخ والذي يتجاوز 10 تريليون دولار. هذا المشروع حقيقة هو مشروع القرن الحقيقي بالنسبة للدول العظمى، وسوف أضع لكم في أسفل صندوق الوصف رابط هذه الحلقة. كذلك أعزائي المشاهدين سوف تتمتع الجزائر بامتيازات عديدة، منها منطقتها الجغرافية، فالدول الحبيسة مثل مالي مثل تشاد مثل النيجر ليس لديها موانئ، وبالتالي الجزائر ستكون لديها ميزة مهمة، لأن هذه الدول التي يتجاوز عدد سكانها حوالي 50 مليون نسمة سوف تكون بحاجة إلى موانئ، وستكون الجزائر هي ظالتها، خصوصا وأنها الأقرب جغرافيا لها، وهذا الطريق سوف يسهل عملية إنماء هذه المنطقة. أعرف عزيزي المشاهد أنك تقول في نفسك أنه يمكن لهذه الدول الحبيسة أن تستغل موانئ دول غرب إفريقيا وهي في جنوب هذه الدول، مثل ميناء دكار بالسنغال، أو ميناء لاغوس بنيجيريا، أو ميناء لومي بالتوغو، أو بعض الموانئ الأخرى. ولكن ما لا تعرفه عزيزي المشاهد أن هذه الموانئ لا تعتبر موانئ احترافية، بل حتى أن عمق هذه الموانئ لا يتجاوز 16 مترا تحت سطح البحر، وهو ميناء لومي. أما باقي الموانئ فهي تتراوح بين 12 متر بين 13 متر، وهذا بطبيعة الحال لا يسمح بمرور السفن الكبيرة لهذه الموانئ. فلعلمك عزيزي المشاهد فقدرة الميناء على استيعاب السفن الكبيرة ترتكز بالأساس على درجة عمقه، فإذا كان مثلا لا يتجاوز 13 مترا فإن السفن التي تزيد حمولتها عن 30,000 طن لا يمكن لها أن تدخل إلى هذا الميناء، وبالتالي هنالك آلاف من السفن لا يمكنها الدخول لهذه أو لهذا الميناء أو هذه الدولة، وبطبيعة الحال هذا يحرم الدول من عديد الفرص الاستثمارية في هذا المجال. بينما نجد في الطرف الآخر موانئ يمكنها استيعاب سفن تتجاوز حمولتها 240 ألف طن. يعني عزيزي المشاهد هنالك فرق يعني بين 30,000 طن و240 ألف طن، وبالتالي الموانئ التي تكون عميقة ويتجاوز عمقها أكثر من 20 مترا فهي موانئ يمكن أن يدخل إليها كل أصناف السفن، بينما الموانئ الغير عميقة لا يمكن أن يمر داخلها العديد من السفن. لذلك تعتبر الموانئ الجزائرية وتحديدا ميناء جنجن الذي هو بصدد العمل الآن
وكذلك ميناء الحمدانية الذي هو بصدد الدراسة والبناء كذلك، والذي سيتجاوز عمقه 20 مترا، بينما ميناء جونجون الآن حوالي 17 مترا. وهذا بطبيعة الحال سوف يضع الجزائر في نقطة ترانزيت كبيرة في المتوسط، وهذا بطبيعة الحال ميزة تنافسية مهمة، خصوصا وأنه تاريخيا كانت الجزائر تشكو من ضعف قدراتها في موانئها، وكانت ترتكز على موانئ مثل فالنسيا ومارسيليا. فمثلا ميناء مارسيليا لوحده كان يصدر للجزائر أكثر من 11 ألف طن من البضائع سنويا، وحوالي 250 ألف مسافر جزائري. إذن ميناء مارسيليا زبونه الأول هو الدولة الجزائرية، وهذا لأن الدولة الجزائرية لم يكن فيها موانئ يمكن أن يدخل إليها السفن التي فيها حمولة أكثر من 30 ألف طن مثل دول غرب أفريقيا. وبالتالي هذه الشبكة المستحدثة في الجزائر سوف تساهم في استقلالها عن الموانئ الإسبانية والفرنسية، وسوف تتكبد هذه الدول خسائر فادحة، وسوف تحتفظ الجزائر باستقلاليتها على المجال الاقتصادي والتجاري مع دول العالم، ولا تبقى مرتبطة بموانئ أوروبا، بل وستصبح منافسا لها، وبالتالي سوف تحقق استقلالا اقتصاديا أكثر عن مستعمرها السابق وهو فرنسا، وسوف تكون منافسا مستقبليا جديا. بالإضافة إلى هذا سوف يقلم أظافر فرنسا في المنطقة العربية والإفريقية، وسوف يزيد من التغلغل الصيني في إفريقيا، وهذا يخدم مصلحة الجزائر، خصوصا وأن الجزائر تسليحها تقريبا من روسيا والصين بدرجة كبيرة. أغلب المنشآت التي تبنى في الجزائر هي بتوكيلات من منشآت ومصانع صينية، وهذا يدعمه الخصائص الخرافية للميناء، والذي يحتوي على أكثر من 23 رصيفا داخل الميناء بطاقة استيعابية سنوية تتجاوز 6.5 مليون طن، وهذا بطبيعة الحال رقم مهول بالنسبة لميناء واحد. ضف على ذلك أن هذا الميناء سوف يتم إدارته من شركة عالمية وهي شركة شنغهاي للموانئ، والتي تدير عددا كبيرا من موانئ العالم، والتي تدير كذلك أعمق وأكبر ميناء تجاري في العالم وهو ميناء شنغهاي. وبالتالي عندما يكون هذا الميناء بهذه الطاقة الاستيعابية الضخمة وبإدارة صينية متقدمة تكنولوجيا جدا وهي الأولى عالميا، هذا بطبيعة الحال سيكون حافزا وجالبا للاستثمارات حول الميناء، وسوف يخلق العديد من المناطق الصناعية حول هذا الميناء وفي الجزائر بصفة عامة. ولا نستغرب أن تتجاوز تكلفة هذا المشروع أكثر من 3.3 مليار دولار، وهو رقم ضخم يعتبر ميزانية دول أخرى في أفريقيا. إذن هذا المشروع سيكون له تداعيات إيجابية جدا على الاقتصاد الجزائري وكذلك التونسي، والذي فيه قاعدة صناعية متميزة خصوصا في الصناعات المتعلقة بالنسيج، الصناعات الغذائية، بعض الصناعات الحرفية، وحتى المنتوجات الفلاحية والميكانيكية والكهربائية، وهي أهم المنتوجات التي تصدرها تونس إلى دول العالم. وبطبيعة الحال فتح أسواق بهذا الضخامة وبالقرب من تونس سوف يكون حافزا مهما نحو التصدير وتعديل بوصلة الاقتصاد التونسي من الوجهة الغربية نحو الوجهة الإفريقية، وهذا سوف يعطي الدولة التونسية ميزة تنافسية جد طيبة، وسوف يغير من الاقتصاد التونسي نحو الأفضل، خصوصا وأن الأسواق الإفريقية تعتبر أسواقا عذراء وليس فيها منافسة ضخمة جدا مثل الأسواق أو الدول الأوروبية، وسوف يكسبها مرابيح طائلة إن
أحسنت استغلال هذا الطريق الذي تفتحه الجزائر، خصوصا وأن النقل من تونس إلى الجزائر بسيط جدا ومسافته قصيرة نسبيا، بالإضافة إلى أنه يمكن للمواطنين التونسيين التزود بالمحروقات في الجزائر لمواصلة الطريق نحو هذه البلدان بأقل التكاليف المنخفضة، وهذا بطبيعة الحال سوف يعطي كذلك المنتوج التونسي قيمة مضافة وميزة تنافسية في هذه الدول. ضف على ذلك أن المنتوجات التونسية والجزائرية والمغاربية عموما هي منتوجات تسمى بضعيفة أو متدنية السعر نظرا لعدة اعتبارات، وأهمها عامل العملة وبعض العوامل الاقتصادية الأخرى. إذن هذا المشروع سوف يغير الكثير في منطقة المغرب العربي. من الناحية الاقتصادية هنالك آفاق واسعة نحو رفع الاقتصاد الجزائري، نحو تنمية مناطق الجنوب، نحو مساهمة هذا المشروع في قلب موازين الديموغرافيا في الجزائر وتوطين العديد من المواطنين في الجزائر، نحو فك العزلة على دول جنوب الجزائر والممتدة على دول جنوب الصحراء، نحو نفوذ أوسع للجزائر في إفريقيا وتبادل تجاري ونمو اقتصادي أكثر، نحو كذلك تدعيم العلاقات التونسية الجزائرية وتدعيم الاقتصاد التونسي، لأن هذا المشروع سيعود بالنفع على تونس، لأن تونس والجزائر كما ذكرت تجمعهم الجغرافيا ويجمعهم التاريخ ويجمعهم كل شيء، وهم تقريبا شعب واحد ولكن بحكومتين. وسوف يكون هذا الطريق هو بمثابة الربط بين الشمال والجنوب الجزائري، بين شمال إفريقيا وغرب إفريقيا، بين الجزائر والدول المحيطة بها من كل حدب وصوب، وبالإضافة إلى العديد من الإيجابيات الأخرى التي لا يمكن أن أختزلها في هذا الفيديو. فإذا كنت عزيزي المشاهد تعرف إحدى هذه الإيجابيات يمكنك وضعها في التعليق، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. والجديد كالعادة يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.